قبل ما ابدا المسلسل حابب اقول لك وحشتنا يا صديقي، وبما انك وحشتني جايب لك النهارده قنبله الموسم، مسلسل حاله خاصه انتوا طلبتوه مني كتير جدا، ولكن البدايه قد تكون ممله، ولكن اقسم لك النهايه غير اي نهايه. لازم تصبر في البدايه علشان تستمتع بالنهايه. والان اربط الاحزمه واستعد للمسلسل. هو بيبدا المسلسل بوينزداي اللي بتقول طلبه المدرسه كلهم بالنسبه لي زي بهايم سوق التلال، لا هي حابه تختلط بيهم ولا هم حابين يختلطوا بيها بسبب شخصيتها الغريبه دي. بتوصل عند الدولاب ده بتلاقي مكتوب عليه الخنزير اخو الدميه. بتفتح الضرفه اخوها بيقع قدامها، بتشيل التفاحه من بقه وبتقول له مين اللي عمل فيك كده؟ بيقول لها والله ما اعرف، كانوا كتير ومن كتر الضرب ما كنتش شايف حد فيهم. ايديها بتلمس ايديه فبتشوف كل اللي حصل من ساعه فاتت. بتعرف مين هم الشباب دول فبتروح لهم في حمام السباحه. هو الروش اللي فيهم بيقول لها انزلي خدي شاور جايز حالك يتغير. بتقول له غلطتوا لما ضربتوه، انا الوحيده اللي مسموح لي اعذب في اخويا. وبترمي لهم كيسين سمك بيرانا في الميه. السمك بينزل الميه وبيروح جري على الشباب يقطع فيهم، وهي بتكون في منتهى السعاده. باباها ومامتها بيعرفوا اللي حصل وبيقرروا ينقلوها لمدرسه المنبوذين. وهم في الطريق باباها بيحب في الست الوالده ومفيش خشه خالص. بيخلصوا ومامتها بتقول لها حبيبتي انت مش هتبطلي تزعلي مني انا وبابا؟ بتقول للسواق والنبي يقول لها اني مش طايقاها ولا طايقه الراجل التخين اللي جنبها ده. ابوها بيقول لها اوعدك يا بنتي انك هتحبي مدرسه نيفرمور، مش كده يا روحي؟ بتقول له اكيد يا عمري. بتقول لها اكيد علشان انت كنت فيها وعايزاني اروح هناك علشان اكون تحت سيطرتك، وصدقيني ده مش هيحصل. بتقول لها لا يا بنتي مش زي ما انت فاكره، هناك هتلاقي الطلبه المنبوذين اللي شبهك وكل واحد عنده قوه مختلفه عن التاني، هيبقى لك اصحاب كتير مش هتبقي وحيده، وانا متاكده انك هتبقي حاجه كبيره هناك. ابوها بيقول لها انا وامك حبينا بعض هناك. بتقول له كفايه قرف بقى. في الوقت ده في طالب جديد بيروح نفس المدرسه، ولكن قبل ما يخش بيروح يريح في الغابه، ولكن مره واحده بيطلع عليه وحش مفترس بيقتله. وينزداي بتوصل كمان هي المدرسه، وهي واهلها بيطلعوا فوق للمديره ويمز اللي بتكون زميله تخته لمامتها. هما الاثنين كانوا مع بعض في نفس المدرسه. ويمز بتقول لمامتها والله يا حبيبتي ما في مكان في المدرسه، ولكن علشان خاطرك نبني مدرسه جديده. بتقول لها طيب اهم حاجه الدكتوره النفسيه علشان المحكمه اللي طلبت ده. بتقول لها لا ما تقلقيش خالص، احنا بنتعامل مع دكتوره كويسه جدا، وينزداي هتقعد معاها مرتين في الاسبوع. بتقول لهم ده لو استحملتني اول جلسه بس. بتقول لها هنشوف، تعال اعرفك على زميلتك في السكن. وفعلا بتاخدهم الاوضه وبتقول لها دي زميلتك اند، هتفضلي معاها في الاوضه هنا. اند بترحب بيها وبتقول لها انت خايفه كده ليه؟ ابوها بيقول لها بنتي كده تحس انها نص ميته. ويمز بتقول لها يلا بقى خديها عرفيها على الاماكن اللي في المدرسه. وفعلا بتاخدها. بتقول لها ما تتعبيش نفسك، كلها يومين وههرب من هنا. بتقول لها ما علينا، بصي المدرسه دي اتاسست عام 1791 مخصصه للمنبوذين اللي من سلالتنا، ولذلك هتلاقي هنا كل الطلاب بقدرات مختلفه. عندك مثلا المجموعه دي مصاصين دماء والمجموعه دي مستذئبين. بتقول لها ودول حريات عين صح؟ بتقول لها بالظبط. البنت اللي هناك دي اسمها بيانكا، كانت مظبطه مع الواد اكزافير ولكن انفصلوا وما اعرفش السبب. بتسيبها وبتروح تودع اهلها. مامتها بتقول لها انسي انك تهربي من هنا، انا وصيت عليكي كويس قوي. بتقول لها هرب ومش هرجع البيت، وحتى اتصال مش هتصل بيكي. بتقول لها انت اعقل من كده بكتير، وانا متاكده انك هتحبي المدرسه دي وهتفضلي فيها، خلي السلسله دي معاكي، البسيها وبلاش تقلعيها. بيسيبوها ويمشوا، وابوها بينزل من العربيه الحاجه الوحيده اللي فاضله من سينج وهي ايده. نزلها علشان تراقب كل تحركات وينزداي وتبلغهم بيها. وينزداي بالليل بتقسم الاوضه نصين وبتشيل اي الوان من نص اوضتها. انت بتقول لها انت بتعملي ايه؟ بتقول لها ده مكانك وده مكاني، لو خطيتي خطوه عندي هنا هرميكي من فوق. بتقول لها بنت انتي انا عندي مخالي وما بحبش استخدمها. بتخش عليهم مس مارلين بترحب بوينزداي، وتاني يوم وينزداي بتنزل صاله التدريب. بتكون بيانكا مسيطره بالسيف بتاعها ومحدش قادر يغلبها. بتقول ايه يا خنافس هل من منافس؟ وينزداي بتقول لها انا، وفعلا بتخش عليها والبت ما شاء الله مولوده على سن سيف. بتكسب اول نقطه وبيانكا بتتضايق فبتخش عليها في الجوله الثانيه بكل غباء وبتكسبها. هو بتقول لها انت صدقتي نفسك؟ النقطه اللي كسبتيها كان حظ عوالم. تقول لها قشطه خلينا نلعب الجوله الثالثه بدون اقنعه، واللي هتعور الثانيه فينا هي اللي هتكسب. وفعلا بتبدا الجوله اللي بتكون فيها وينزداي مسيطره طول وعرض، ولكن بنت الهرمه جتتها بتكون جتة فيل بتعور وينزداي وبتكسب النقطه الثالثه. وينزداي بتنزل مستشفى وهناك بتقابل روان بيمسي عليها ولكن بتكبر دماغها منه وبتمشي. وطبعا سينج بيكون مراقب كل تحركاتها. بتخرج بره وهي ماشيه تمثال النسر ده بيكون هيقع عليها، ولكن في اللحظات الاخيره بينقذها اكزافير. بيغمى عليها وبتصحى تلاقيه معاها. بيقول لها ما تخافيش انت كويسه. بتقول له انت ليه انقذتني؟ بيقول لها لان المفروض اعمل كده. بتقول له لا لانك معجب بيا وعملت كل ده علشان ابادلك نفس الشعور وتبدا قصه حب ما بيننا. بيقول لها هاي مفيش الكلام ده، وعلى فكره دي مش اول مره احنا نتقابل، واحنا صغيرين اتقابلنا لما جدتك جابتك معاها في عزا جدتي، وساعتها لعبنا استغمايه وانا استخبيت في التابوت ما عرفتش اخرج منه. بتقول له وانا سمعت صوتك وانت بتصرخ وفتحت لها. بيقول لها بالظبط كده اعتبريني ردت لك الجميل. وهي بتكتب بالليل سينج بيكون معاها في الاوضه بتاخد بالها منه وبتقفشه. بتقول له انت فاكرني هطلع يالا؟ كنت عارفه انك بتراقبني. وطبعا ابويا وامي اللي
بتاعتينا. بيقول لها بالظبط كده. بتقول له طب بص يا برنس، انت هتنساهم خالص ومن هنا ورايح هتسمع كلامي انا وبس، والا هحبسك في الدرج ده بعد ما اكسر كل صوابعك. بيقول لها وعلى ايه يا ست الناس انا معاكي. بتقول له تمام. بص بقى انا لازم اهرب من هنا. بيقول لها عندك خطه؟ بتقول له اكيد، وهتبدا من بكره الصبح. وفعلا تاني يوم الصبح المديره بتوديها للدكتوره النفسيه وبتقول لها احسن لك ما تفكريش تهربي، انا جبتك هنا بنفسي علشان كده. ونزدي بتطلع للدكتوره بترحب بيها وبتفضل ترغي معاها وهي ولا سامعاها. بتقول لها هو فين الحمام؟ بتشاور لها عليه. بتخش جوه الحمام ومن الحمام بتهرب لبره. بتبص على المديره ومره واحده بتخبط في الشخص ده. بتشوف له رؤيه في المستقبل انه هيعمل حادثه ورقبته هتتكسر ويموت. بتفوق وبتسيبه وبتروح تستخبى في الكافيتيريا دي. بتطلب قهوه. تايلر بيقول لها الماكينه بايظه قدامي ساعه. بتروح تستناه ولكن بيدخلوا عليها الثلاث شباب دول وبيقولوا لها قوم من هنا المكان ده بتاعنا، قوم يا ميته انت. تايلر بيتدخل ولكن واحد منهم بيلمسها. تفتكر انها هتسيبهم يا صديقي؟ لا والله. بتنزل فيهم فحت ردم كسح مسح لحد ما بتكسر عظمهم واحد ورا التاني. بيخش عليهم الظابط ابو تيلر وكمان المديره ويمز. المديره بتقول لوينزداي يلا بينا من هنا يا روحي. الظابط بيقول لها استنى يا بت انت من عيله ادمر صح؟ ابوكي لما كان في المدرسه اتلط في جريمه قتل، اكيد بنته طالعه مجرمه زيه. خلي بالك انا هركز معاكي كويس قوي. المديره بتاخدها وتمشي. بتشوف الحادثه اللي شافتها في الرؤيه لما لمست السواق. المديره بتقول لها دي حادثه بشعه قوي، يا ريت السواق ما يكونش مات. بتقول لها للاسف مات لان رقبته اتكسرت. بتقول لها وانت عرفت منين؟ ما بتردش عليها. بيرجعوا المدرسه. في الوقت ده روان بيوصل مكان سري في المدرسه. بياخد الكتاب ده وهو بيقلب فيه لحد ما بيلاقي الرسمه دي. بيقطع نصها وبياخده. وتايلر بيقلب في ملفات شغل ابوه لحد ما بيلاقي ملف ابو وينزداي. وابوه قاعد يفكر مين اللي بيقتل الناس اللي بتموت في الغابه. وينزداي بتكون قاعده في البلكونه بتعزف. بتخرج لها انيد. هو بتقول لها انت فتحتي باب البلكونه ده ازاي؟ بتقول لها معايا سنج بيساعدني. بتقول لها ايه ده؟ فين باقي جسمه؟ بتقول لها ده اكبر لغز في عيلتنا. بقول لك ايه، هو انت اتحولت لديب قبل كده؟ بتقول لها للاسف ما عنديش غير دول. امي بتقول لي اني لسه ما وصلتش مرحله البلوغ الكامل علشان اتحول. هو بصراحه خايفه اني ما اتحولش. بتقول لها وايه المشكله يعني؟ بتقول لها اكيد مشكله، هعيش الباقي من عمري وحيده. بتقول لها دي الوحده اجمل حاجه في الدنيا. بتقول لها انا مستحيل اعيش وحيده وبتفضل تعيط. بتقول لها دموعك ضعف، اخر مره انا بكيت فيها لما كنت ماشيه بحيواني الاليف. حيوان اليف؟ ده عقربه، ده احنا عندنا بنضربها بالشبشب. المهم الشباب دول بيمسكوها وواحد منهم بيدوس العقربه بالعجله. بتروح تدفن العقربه. هو بتكون في منتهى الحزن. بتقول لها ودي الحاجه الوحيده اللي دموعي نزلت عليها، فكك بقى انا عايز اعمل مكالمه من على اللابتوب بتاعي. وبتبعت سنج لتايلر اللي اول ما بيشوفه بيكون عايز يضربه ولكن بيهدى. وسنج بيديله رقم وينزداي. بتكلمه وبتقول له بكره هنطلع رحله، لازم تقابلني هناك علشان عايزك في موضوع. بيقول لها وانا كمان. وفعلا تاني يوم بتروح المهرجان ولكن المديره بتكون مراقباها. بتغفلها وتهرب وبتروح لتايلر. بيقول لها امسكي، هو ده ملف قضيه ابوكي علشان كده ابويا مش بيحبه. بتقول له طيب انا لازم اهرب من المكان قبل ما الوليه دي تقفشني. وفعلا بتروح تهرب ولكن بيقابلها الثلاث شباب اللي ضربتهم في الكافيتيريا. بتجري منهم ولكن مره واحده بتخبط في روان وبتشوف له رؤيه انه هيموت على ايد الوحش المفترس اللي في الغابه. بتسيب تايلر وبتاخدها جري ورا روان لحد ما بتحصله. هو بتقول له روان انت لازم ترجع معايا، حياتك هنا في خطر. بيقول لها انت فهمت الموضوع غلط، انت اللي حياتك في خطر. بيثبتها على الشجره وبيقول لها البت اللي في الصوره دي هي انت. بتقول له انت هتقتلني علشان صوره؟ بيقول لها امي رسمت الصوره دي من 30 سنه لما كانت هنا في المدرسه. امي كانت عرافه قويه جدا وقبل ما تموت قالت لي لو البت دي جت المدرسه لازم تقتلها لانها هتدمر المدرسه وهتقتل كل المنبوذين. ولكن مره واحده بيخش عليهم الوحش المفترس وبينزل تقطع في روان لحد ما بيخلص عليه وبيسيبهم ويمشي. وينزداي بتاخد الرسمه وبترجع المدرسه. بتحط قدامها ملف ابوها والصوره اللي كانت مع روان وما بتكونش فاهمه اي حاجه من الصوره. ما بتكونش فاهمه ازاي هتدمر المدرسه. فبتقرر ما تهربش من المدرسه وتكمل علشان تعرف ايه اللي بيحصل بالظبط. بتبلغ الظابط باللي حصل. بيسمع كلامها وبيروح الغابه يفتش ولكن لا بيلاقي اثر لجثه ولا اثر لاي جريمه حصلت. بيروح لوينزداي المدرسه وهو بيقول لها مفيش اي اثر لجثه روان. بتقول له ازاي؟ انا شفته وهو الوحش بيقطع فيه بعينيا. بيقول لها انت متاكده من اللي شفتيه؟ المديره بتقول له الظاهر يا حضره الظابط انك شاكك في حد من طلابي. بيقول لها ليا الحق، انا عندي 3 جثث في الثلاجه متشرحين وما اعرفش مين اللي قتلهم بالشكل البشع ده. بتقول له اليوم ده قال انه دب مفترس. بيطلعوا المكتب فوق وينزداي بتقول للمديره انا عايزه اقول كلمتين للظابط لوحدنا. بتقول لها مستحيل ده يحصل. الظابط بيقول لها خلصانه، هاخدها الاسم احقق معاها بشكل قانوني. ويمز بتسيبهم وتخرج. بتقول له بص من غير لف ودوران، انا شفت بعين الوحش وهو بيقتل روان. بيقول لها عندك اثبات؟ بتقول له انا وانت عارفين ان في وحش في الغابه. ولكن مره واحده بيخش عليهم روان بشحمه ولحمه. الاتنين بينصدموا وينزداي ما بتكونش فاهمه اي حاجه. وينزداي بتروح اوضتها بتفتح الصوره وبتركز فيها لحد ما بتشوف العلامه الغريبه دي. بتروح للمديره وبتقول لها انا عايزه اتكلم مع روان. بتقول لها روان اتطرد. بتقول لها وايه السبب؟ بتقول لها مش شغلي، هيركب النهارده قطر الساعه 1 الظهر وما تحاوليش تروحي وراه لاني هراقبك من غير ما تشوفيني. بتسيبها وتمشي وبتقول لسنج عايزك تروح بدالي ورا روان واعرف لها هيروح فين بالظبط. بتروح تحقق مع الطلاب واحد ورا
تاني علشان تعرف مين فيهم ممكن يكون الوحش، واكتر واحد بيشك فيه هو اكزافير. بتروح تتكلم مع يوجين وده عنده القدره يتحكم في النحل. بعدها بتروح لروان قبل ما يمشي وبتقول له احنا لازم نتكلم، انت قلت لي اني هدمر المدرسه وما قلتليش ازاي. بيقول لها انت بتخرفي، مفيش حاجه من ده كله حصلت. هو بيسيبها ويمشي. سينج بيشبط في العربيه وبيروح مع روان، وفعلا روان بيوصل محطه القطر، ولكن قبل ما يركب القطر بيخش الحمام بيخرج شخص تاني خالص. سينج بيخش الحمام ولكن ما بيلاقيش حد، والشخص ده كمان بيتحول لشكل تاني، ودي في الحقيقه بتكون المديره ويمز، بيكون عندها القدره تتحول لاي شخصيه. وسينج بيرجع لوينزداي وبيحكي لها اللي حصل. بتقول له ازاي يعني دخل الحمام واختفى. بيانكا بتقول لها وكمان مجنونه، هو لسه ياما هنشوف. بيخشوا كلهم الفصل وبتضطر تقعد جنب اكزافير. بيرسم عنكبوت وبسحره بيقدر يخلي العنكبوت يتحرك من الرسمه. المدرسه بتقول له واو، الظاهر ان وينزداي معجبه بسحرك. وينزداي بتقول لها جدا. المدرسه بتقول لهم النهارده هنتكلم عن النباتايه دي، حد فيكم يعرف اسمها ايه؟ بيانكا بترفع ايديها ولكن اللي بتجاوب وينزداي. بتقول لها اسمها فليكس. بيانكا بتقول لها وبرضه معروفه باسم السحلبيه الشبح. بتقول لها ظهرت اول مره في جزيره وايت عام 1854. المدرسه بتقول لها ممتاز يا وينزداي، الظاهر انه هيبقى تنافس شرس على المركز الاول بينك وبين بيانكا. في الوقت ده تايلر بيقول لابوه على فين يا هبا، انت لسه مهتم بموضوع وحش الغابه ده؟ بيقول له اكيد طبعا. بيقول له تفتكر انه ممكن يكون واحد من مدرسه نيفرمور؟ بيقول له هنعرف كل حاجه. بيسيبه ويمشي. وينزداي بترجع الاوضه بتلاقي سينج زعلان منها. بتقول له كل ده علشان زعقت فيك؟ روان كان امل الوحيد ان افهم القصه. بيقول لها قصه ايه؟ بتقول له روان كان معاه الصوره دي ليا، المفروض اني هقتل كل المنبوذين وهدمر المكان بالكامل، انا مش عارفه ليه هعمل كده، ومش همشي الا لما اعرف ده هيحصل ازاي وامنعه. بيقول لها انت مجنونه. بتقول له عارفه بس ما عنديش حل تاني. بتسيبه وبتروح تقعد مع يوجين شويه، ومن هناك بتطلع على الغابه. بتفضل تدور على اي دليل يعرفها مين هو الوحش، والظابط كمان بيدور وبيكون خلاص هيشوفها، ولكن تايلر بيخبيها. وبيقول لها بابا كان هيقفشك. بقول لك ايه، هو انت بجد شفت الوحش وهو بيقتل روان؟ بيقول لها وليه قتل روان وسابك انت؟ بتقول له في الحقيقه روان كان هيقتلني وهو انقذني من روان ما اعرفش ليه. بتفضل تدور في المكان لحد ما بتلاقي نضاره روان قدامها. هو بمجرد ما بتلمسها بتشوف كل اللي حصل مع روان لما راح اوضه اكزافير وحصل خلاف ما بينهم، وروان ضرب اكزافير على الحيطه ووقع تمثال الغرض ده عليها لتحت، وبتشوفه هو كمان بيقطع نص الورقه من الكتاب، والكتاب بيكون مكتوب عليه جمعيه نايت شايلد. بترجع لحالتها الطبيعيه وبتروح المدرسه تدور على الكتاب ولكن مش بتلاقيه. بتخش عليها المدرسه مارلين وبتقول لها انت بتدوري على ايه؟ بتقول لها على كتاب عليه نفس الرسمه دي. بتقول لها الكتاب ده من مكتبه نايت شايلد، والحقيقه انا ما اعرفش المكتبه دي فين، واحسن لك ما توجعيش دماغك وركزي في دراستك انت شاطره جدا فيها. بتقول لها شو. بتسيبها وبتروح اوضه اكزافير، وبمجرد ما بخش الحمام هي بتخش الاوضه. هو بتقول لي سينج اكيد الكتاب موجود هنا، دور معايا بسرعه. بيدوروا في المكان وهي بتدور بتلاقي رسومات غريبه الوحش وليها هي شخصيا. ومره واحده الباب بيخبط، بتستخبى بسرعه تحت السرير واكزافير بيفتح الباب. بتكون بيانكا. بيقول لها ايه اللي جابك هنا؟ بتقول له جيت اطمن عليه واعرف ايه اخبار صاحبك روان اللي بقيت مهتم بيه زياده عن اللزوم علشان حبيبه القلب وينزداي مهتمه بيه. بيقول لها كفايه خرافات بقى وفكك مني، ويا ريت تطلعي وينزداي من دماغك خالص. بتقول له مستحيل، البنت دي مغروره وانا لازم اكسرها، فاكره انها احسن من اي حد في المدرسه، هو بكره هثبت لك ده في مسابقه المراكب، انت عارف انها مسابقتي المفضله وهكسبها هي وزمايلها باكتساح. يا حبيبي اسمع مني وخليك بعيد عن البنت دي وارجع لي تاني، مش هتلاقي حد يحبك قدي. بتسيبه وتمشي. وينزداي بترجع اوضتها بتلاقي انت بتعيط. بتقول لها في ايه مالك؟ بتقول لها بكره مسابقه المراكب واكيد يعني مستحيل هنكسب الزفته اللي اسمها بيانكا، لعبتها الميه مش هنعرف نغلبها. بتقول لها وهي بتكسب ازاي؟ بتقول لها ما اعرفش، تحس ان الميه بتساعدها. بتقول لها ايا كان انا وانت بكره هنكسبها باكتساح، بس اسمعي اللي هقوله لك كويس. وفعلا تاني يوم بيتقابلوا، هو بتقول لها عملتي زي ما قلتي لي بالظبط. بيروحوا يلبسوا لبس القطط وكل الفرق بتكون جاهزه. المديره بترحب بالموجودين وبتقول لهم قواعد المسابقه، كل المراكب دي هتعدي الناحيه الثانيه، هينزلوا الغابه ويجيبوا الرايات من عند الكهف، واللي هيرجع برايته بدون ما يغرق هو اللي هيكسب وياخد الكاس. وبتبدا المسابقه يا صديقي. وهم في الطريق بيانكا بتكون مخليه واحد من زمايلها بره الميه وبتشاور له ينزل الميه. بينزل وبيتحول في الميه وبيفضل يقلب في المراكب يمين وشمال، ولكن على مين؟ وينزداي بتشوفه وبتكشف لعبتهم. بتشاور لسينج بيرمي عليه شبكه بتعطله. اغلب الفرق بيوصلوا الغابه وبيكون من ضمنهم فريق وينزداي. كل فريق بيجري ياخد الرايه بتاعته، ولكن وينزداي بتلمس جدران الكهف، بتشوف رؤيه بتظهر لها فيها غودي ومعاها الكتاب، وبتقول لها انت المفتاح. ولكن وينزداي بتفوق على صوت بيانكا، بتاخد الرايه وبتجري على المركب. بتفضل ماشيه لحد ما بتوصل لفريق بيانكا وبتفتح مخالب المركب وبتكون خلاص هتعطلهم، ولكن ابن الهرمه ده بيكون فك نفسه وبيبعد وينزداي. سينج بينزل له في الميه وبيديله بوكس في وشه بيريحه خالص. في الوقت ده وينزداي بترجع للمنافسه وبتخرم لهم المركبه بالشفا سمك، ورسميا فريق القطط متوج باللقب هذا الموسم بسبب القطه الشقيه وينزداي وصديقها الخفي سينج. ويندي بتكون في منتهى السعاده. بيجي وقت تسليم الكاس وينزداي بتسيبهم وتروح تقعد عند التمثال ده. بتبص لفوق بتلاقي نفس علامه الكتاب اللي بتدور عليه، ولكن انت بتيجي
تيجي تاخدها علشان تحتفل معاهم بالكاس. المديره بتقول لها وينزداي انا مبسوطه قوي باندماجك مع المدرسه وزمايلك، ما بتردش عليها. وبالليل بعد ما الكل بينام وينزداي بتروح عند التمثال، بتطلع فوق بتلاقي فيه كلام مكتوب، بتكتبه كله على الورقه دي وبتنزل. تعرف ان التمثال ده عباره عن باب والكلمات دي هي المفتاح. بتجمع اول حرف من كل كلمه تلاقي المفتاح هو طرقعه صوابع، وفعلا بترزق صوابعها في بعض الباب بيفتح. بتخش جوه بتبص على الحيطان بتلاقي صور مامتها في المكان، وبتعرف انها كانت من ضمن الطلاب المميزين اللي بيكون اسمهم مجموعه النايت تشايلد. مفيش حاجه من ده كله بتهمها غير الكتاب، وفعلا بتوصل للكتاب اللي بتدور عليه وبتاخده بتكون خلاص ماشيه، ولكن بتتحط عليها قماشه سودا وبتتخطف. الاشخاص دول بيربطوها بالكامل وبيكونوا حواليها من كل اتجاه. واحده منهم بتقول لها ازاي جات لك الجرأه تخشي مكتبتنا السريه؟ بتقول لها بلاش تمثيل كتير وشيل القناع يا بيانكا. وفعلا بتكون بيانكا وزميلها ومعاهم اكزافير. تقول لها مع ان القناع احلى من وشك. اكزافير بيقول لها انت ازاي وصلت هنا؟ بتقول له من الرسمه اللي خدتها من روان. بيشوف الرسمه. بيانكا بتقول له المهم هنعاقبها ازاي؟ نايت تشايلد ما ينفعش حد يدخلها غيرنا. اكزافير بيقول لها هتنضم لينا لانها من اذكى الطلاب في المدرسه، ومامتها برضو كانت عضو في المجموعه هنا. بتقول لهم انا مش عايزه. بيقولوا لها انت مجنونه ازاي ترفضي عرض زي ده؟ بيانكا بتقول لهم فكوها. بتقول لها ما تتعبيش نفسك انا اتفكيت من بدري. بتسيبهم وتمشي وبتروح اوضتها تفتح الكتاب، واللي بيحصل حواليها بيكون هيجننها. ازاي الوحش قتل روان وروان ما ماتش؟ وليه اصلا الوحش ده موجود؟ واللي مستغربه له اكتر باقي الرسمه اللي قدامها بتكون هي وواحد من عالم الحجاج، ما بتكونش فاهمه حاجه وبتكون عايزه تروح عالم الحجاج باي شكل. وفعلا تاني يوم بتيجي الفرصه. المديره بتقول لهم احنا هنروح زياره لمنطقه جيريكو اللي هم عالم الحجاج. بيوصلوا المنطقه وينزداي بتروح لاكزافير وبتقول له واقف ليه قدام حيطه فاضيه؟ بيقول لها مالكيش فيه. بتقول له ظاهر انك زعلان مني لاني رفضت انضم ليكم. للاسف انا مش مهتمه بالموضوع، عندي مشكله تانية اكبر بكتير. بيقول لها ايه هي؟ بتقول له الوحش اللي قتل صاحبك روان. بيقول لها روان اتطرد ما ماتش. بتقول له فكرت تكلمه؟ بيقول لها بكلمه كتير ما بيردش، واما بيرد بيقول له انه كويس وبخير. بتقول له ده كله كلام، انت شفت الرسمه دي؟ بيقول لها كانت مع روان، انا كنت فاكره سرق الكتاب كله فطردته من مجموعه نايت تشايلد السريه ومن بعدها اتجنن عليا. بتقول له ضربك في الحيطه ساعتها صح؟ انت عرفت منين؟ بتقول له تخمين مش اكتر. بيقول لها الصوره اللي معاكي دي من 30 سنه فاتوا وانت مرسومه فيها، ولكن الغريب جوزيف بيعمل معاكي ايه؟ تقول له انت تعرف الشخص ده؟ بيقول لها اكيد، جوزيف ده اللي اسس المنطقه دي بالكامل، ولذلك بالنسبه لهم اسطوره عالم الحجاج. المدير وعمده المنطقه بيجمعوا الطلاب بالكامل، وعمده عالم الحجاج بيرحب بيهم. بعدين بيتقسموا مجموعات وكل مجموعه بتروح في مكان. وينزداي بتروح جنب بيت جوزيف، والمرشده بتقول لهم البيت ده اللي كان الاسطوره جوزيف بيعمل فيه اجتماعاته، من النهارده هينول الشرف ويتطوع ويبيع حلويات ويفضل جنب بيته. وينزداي بتقول لها ويا ترى ايه الموجود في البيت ده؟ بتقول لها البيت ده اصلا متحف، هتلاقي فيه كنوز كتير ولكن مقفول دلوقتي علشان بيتجدد. تقول لها انا هتطوع وهبيع معاكم. بتجيب لهم لبس الحجاج وكلهم بيبيعوا في الحلويات. وينزداي ما بيبيعش ولا حته، ويوجين بياكلهم كلهم. التلات شباب دول بيمسكوه وبيقولوا له ايه اللي انت بتعمله ده يا ابو كرش؟ ده انت هتتنفخ. فبيرجع في وشهم، بيكونوا خلاص هينفخوه. تفتكر انهم هينفخوه يا صديقي؟ لا والله. في اللحظات الاخيره بتحضر وينزداي وبتقول لهم ابعدوا عنه. بيقول لها الظاهر انك عايزه تخشي مكانه. بتقول له يا ابني انتوا ما تحرموش، فاكرين اخر مره عملت فيكوا ايه في الكافيتيريا؟ فبيسيب الواد وبيمسك فيها. تفتكر انه هيعرف يعمل حاجه يا صديقي؟ لا والله. هي واحده اتنين والتالته بتحط على الشلاحه. الاتنين التانيين بيخافوا ويمشوا. بتاخد يوجين تنضفه وبتقول له تعالى معايا عايز اعرف اي حاجه عن اللي اسمه جوزيف ده. بيروحوا عند البيت ولكن الباب بيكون مقفول ولا بيشغلها. بتفتح وتخش بتلاقي تمثال لجوزيف. سينجي بيقول لها بص هناك. بتروح على الرسمه دي بتشوف جوزيف وكمان بتشوف غودي قدامه. بتقول البت دي اللي بشوفها في رواياتي وده نفس الكتاب اللي بيكون معاها. بتفضل تدور في المكان لحد ما بتلاقي الكتاب ولكن بتفتحه بتلاقيه فاضي. ومره واحده بتخش عليهم المرشده. تقول لها انا مش قلت لك بلاش تخشي هنا؟ بتقول لها انا لقيت الباب مفتوح فدخلت وكمان الباترينا دي كانت مفتوحه. تقول لها ما علينا، الكتاب اللي في ايديكي ده مش الاصلي. بتقول لها وفين الاصلي؟ بتقول لها اتسرق الشهر اللي فات. بتقول لها طب المكان اللي في الرسمه دي الاقيه فين؟ بتقول لها ما اعرفش. بتروح الكافيتيريا بتلاقي هناك اكزافير. بيقول لها اجيب لك قهوه. بتقول له انا جيت هنا علشان تايلر. بيزعل وتايلر بيخش عليهم. بتقول له تعرف توصلني للمكان الاصلي اللي كان جوزيف بيعمل فيه اجتماعاته؟ بيقول لها ايوه اعرفه بس هتروح ازاي هناك لوحدك؟ ده بقى مكان مهجور وكله بلطجيه وقطاعين طرق. بتقول له قول لي هو فين بالظبط. بيديها العنوان وبالليل بتروح هناك وفعلا بتلاقي المكان عباره عن خرابه وما بتلاقيش اي حاجه. سينجي بيقول لها الميس الجدران دي ممكن تشوفي حاجه. بتقول له موضوع الرؤيه ده بيجي صدفه، يعني انا لو حبيت اعمله تعمد مش هيجي. بيقول لها جربي. تقول له يا عم اهو واهو واهو. هو بمجرد ما بتلمس الباب ده بتخش في رؤيه العالم الحجاج. بيكون وسطهم غودي بيمرجحوا فيها يمين وشمال. هو بيقول له لازم تموت الشيطانه الملعونه. كلهم بيخبطوا فيها. هو مره واحده بيخش عليها قائدهم جوزيف. بيقول لها غودي ادمرز بسبب خطاياك انت محكوم عليكي بالموت انت وكل المنبوذين سلالتك يا شطانه. بتقول له انا بريئه ما عملتش حاجه، لو في حد شطان فهو انت. سرقتوا اراضينا وقتلتوا اهالينا وذبحتوا الناس الابرياء. بتطلع سكينه. هو بتقول له كلكم شياطين. هو بتعوره في وشه. بيجرجرها من قفاها. هو بيدخلها وسط اهلها وناسها وكل سلالتها
سلالتها المنبوذين اللي هم نفس سلالة وينزداي. جوزيف بيقول لهم انا هنضف العالم منكم وهبدأ عالم جديد بدون منبوذين. بيقفل عليهم الباب وبيولعوا في البيت من كل اتجاه. مامتها بتقول لها ما تحاوليش تفكيني يا بنتي، انت الامل الوحيد اللي هياخد لنا حقنا من الكلب ده، اهربي وانقذي الباقي من سلالتنا. وفعلا بتهرب من المكان وبتروح جاري على وينزداي. هو بتقول لها هيرجع تاني وهيقتل الباقي من سلالتنا، خلي بالك اهو جه وراكي. هو بمجرد ما بتلف بتلاقيه في وشها بيقول لها هقتلك، ولكن قبل ما يقتلها بتفوق من الرؤيا. بتقول لسينج انا شفتها، دي طلعت من اجدادي من 400 سنه فاتوا. بتسمع صوت في الغابه، بتروح تشوف في ايه، بتلاقي الوحش قدامها. بتخرج بره علشان تواجهه ولكن بيجري منها، وبتشوف رجليه بتتحول من وحش لاثر رجل بني ادم عادي، فبتعرف انه وحش بشري. ومره واحده بيظهر قدامها اكزافير بيقول لها بتعملي ايه هنا؟ بتقول له كنت بجري ورا الوحش. قول لي بقى انت بتعمل ايه هنا؟ بيقول لها عرفت انك جيتي هنا خفت عليكي وجيت وراكي. بتقول له انا عرفت ان الوحش بشري من خطوات رجليه. بيقول لها وريني كده. بتقول له للاسف اختفت من المطره. بيضحك بسخريه. بتقول له انا متاكده من اللي بشوفه، وكمان شفت جوزيف وهو بيحرق قريه بالكامل من اجدادنا. بيقول لها جوزيف ده كان عايش من 400 سنه فاتوا، فوقي بقى هتشوفيه ازاي. ما بيصدقهاش. وتاني يوم وينزداي بتروح تبص على تمثال جوزيف. هو بتقول له ما عنديش مشكله اخسر حياتي، ولكن هتبقى مشكله لو كملت حياتي بدون ما انتقم واكسب اعدائي، وقريب جدا هفهم كل حاجه يا جوزيف. هو فعلا اول حاجه بتعملها وسط الاحتفال بالتمثال بتشاور لسينج، بيولع عود الكبريت ده وبيرميه على البارود اللي بيفضل ماشي لحد ما بيوصل لتمثال جوزيف وبيفجره. هي المديره وكل الطلبه والعمده بيجروا يمين وشمال، هي بتفضل قاعده بثبات وبتكمل التراك بتاعها عادي جدا. بتخلص والمديره بتقول لها الدنيا مقلوبه عليكي وكله عارف انك انت ورا اللي حصل. بتقول لها ورحمه العرابه بتاعتي ماليه ايد في اللي حصل، وفعلا الايد اللي بتكون عملت كل حاجه هو سينج. بتقول لها المشكله ان انا ما عنديش دليل ضدك، ولكن انا متاكده انك انت ورا اللي حصل. بتقول لها انت ايه اللي مزعلك؟ نسيتي تاريخ جوزيف مع اجدادنا؟ نسيتي كان بيعاملهم ازاي؟ نسيتي قتل كام منهم؟ الناس دي بتكرهنا ومفيش اي حب ما بيننا، وكل اللي بيحصل بيننا وبين عالم الحجاج ده شكليات مش اكتر، انت بس اللي مش قابله الحقيقه. بتقول لها ومش عايزه اقبل، المدرسه دي بكل اللي فيها مسؤوليتي ومش هسمح باي حرب ممكن تاذي اي طالب منبوذ. بتقول لها وبالنسبه للطلاب اللي بتموت في الغابه بسكاتك ده انت خايفه على سمعتك مش اكتر. بتقول لها بنت انت متعبه قوي، يلا روحي نامي، بس خلي بالك انا مش بتعب بسهوله. بتسيبها وتمشي. وفي مكان اجتماعات جوزيف الشخص ده بيكون قاعد بالكاميرا بتاعته، هو مره واحده بيهجم عليه الوحش بيقطع لحمه. الكاميرا بتصور كل حاجه، ويوجين كمان بيكون في الغابه بيدور على اي حاجه ممكن توصلهم لمكان الوحش. وينزداي كالعاده بتكتب وبتقول روان كان فاهم غلط وتنبيهات غودي كانت في الماضي والوحش موجود في الحاضر. يا ترى مين الوحش؟ جايز يكون حد قريب مني وجايز يكون شخص غريب، ولكن كل اللي متاكده منه ان الوحش موجود، وده طرف الخيط اللي هيعرفني باقي الحكايه. وفعلا يا صديقي الشرطه بتعرف انه الوحش قتل شخص جديد. هو بيلاقوا الكاميرا بتاعته، بيطلعوا الصور اللي صورتها الكاميرا وبيشوفوا الوحش في الصور. المهم الشرطه بياخدوا الجثه على المشرحه، واما بيمشوا من المشرحه وينزداي بتروح هناك. سينج بيغطي الكاميرا وهي بتخش من باب المشرحه بتدور على الجثث اللي قتلها الوحش، وبتقول لسينج صور لي اوراق الجثث اللي قتلهم الوحش كلهم. بيروح يصور الورق وهي بتشوف الجثث اللي قتلهم الوحش، والغريب بقى انها بتلاقي كل جثه فيهم ناقص عضو معين. ولكن مره واحده دكتور المشرحه والظابط بيوصلوا المستشفى. سينج بيروح عليها جري وبيبلغها. بيخش الظابط والدكتور المشرحه بيلاقوا كل حاجه تمام. الظابط بيخلص كلام مع الدكتور وبيمشي. الدكتور بيلاقي باب التلاجة ده مفتوح، بيروح يفتح الدرج ويشوفوا بنت الجحده مستخبيه فين. الدكتور بيقول الظاهر ان الجثه جديده بكره هشرحك يا حياتي، هو بيقفل عليها ويمشي. سينج بيفتح لها الباب بتقول له سيبني كمان شويه، المكان هنا تحفه، الا هتوهي في مكان زحمه ما يلاقوك يا بعيده. المهم بتاخد صور الضحايا وبتروح الاوضه بتاعتها. انت بتقول لها انت كنت فين امبارح؟ بتقول لها كنت في المشرحه، والغريب اللي اكتشفته ان الوحش بياخد من كل ضحيه عضو وشكل. عندك الجثه دي مثلا ناقصه فخذ، ودي كليه، ودي صابع. بيجمع اعضاء الجثث زي ما يكون قاتل متسلسل مجنون. بتبص عليها بتلاقيها مرميه على الارض. من بعدها وينزداي بتركز مع كل زمايلها وشكها كل يوم يزيد في اكزافير، فبتقرر تروح مكانه اللي في الغابه اللي بيحب يقعد فيه ويرسم. وفعلا بتروح هناك وبتلاقيه راسم رسومات مختلفه للوحش ومهتم بالوحش جدا، فبتشك فيها اكتر. بتاخد كام رسمه وبتخرج من جوه. بتلاقي اكزافير بيقول لها انت كنت فين؟ بتقول له كنت بتمشى. بيقول لها طب ايه رايك نروح انا وانت حفله الرقص؟ بتقبل دعوته علشان تقرب منه اكتر. بترجع الاوضه. انت بتقول لها هنروح انا وانت نشتري فساتين علشان الحفله. بتاخدها على المحل ده. تقول لها انت عايزاني انا البس الالوان دي على جثتي وجثه سينج البس المسخره دي، او بتسيبها وتمشي. وهي راجعه سينج بيقول لها بص على الفستان ده. بتبص عليه والفستان بيعجبها قوي، ولكن برضه بتسيبه وتمشي. وهي في الطريق بتقابل تايلر بيقول لها ايه رايك تيجي معايا حفله الرقص؟ بتقول له للاسف انا هروح مع اكزافير. بينصدم وبيكون هيسيبها ويمشي. بتقول له على فكره كان غصب عني. بيقول له ايه اللي يجبرك تروحي معاه؟ وليه بتلمحي لي انك بتحبيني؟ تقول له انا ما لمحتش بحاجه، انا مش بتاعت الكلام ده، انا كنت طول عمري جامده وهفضل جامده. بيسيبها ويمشي، وفي الحقيقه هي بتكون مياله ليه. سينج بيطبطب عليها وبعدها بتروح ليوجين.
يوجين وبتوريه صور الوحش. بيقول لها الدايره دي انا عارف مكانها فين بالظبط. بتقول له يلا بينا، وفعلا بياخدها على المكان وبينزلوا الدايره. بتلاقي جماجم حيوانات وسلاسل. بتخرج بره وبتروح مكان اجزافير علشان تفهم اكتر. اجزافير بيخش عليها وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ بتقول له ظاهر انك بتحب شخصيتك الوحشيه قوي. بيقول لها هو انت فاكره ان انا الوحش؟ انا انقذتك مرتين من الموت. بتقول له برضه الوحش انقذني من روان. بيقول لها انت تعديتي حدودك قوي معايا، بعد اذنك اطلعي بره. بتسيبه وتمشي وبتفضل مراقباه من بعيد. وبتقول لزميلها يوجين بالليل هنروح انا وانت مكان الوحش علشان نعرف هو مين. وسنج بيكتب جواب وبيروح يسيبه لتايلر. تايلر بيقرا الجواب وبالليل بتبدا الحفله. ونزداي بتكون خارجه على مكان الوحش، ولكن بتلاقي تايلر قدام الباب. بتستغرب، تقول له انت ايه جايبك هنا؟ بيقول لها انت اللي بعتي لي جواب بموافقتك بانك هتروحي معايا الحفله، هسيبك تجهزي نفسك. بتقفل الباب وبتقول لسنج اكيد انت اللي عملت كده، انت دبستني وانا مش معايا هدوم اروح بيها. بيقول لها بص كده. بتلاقي الفستان اللي عجبها في المعرض. بتقول له يخرب بيتك انت جبته ازاي؟ اكيد سرقته يا ملعون. وفعلا بتلبس الفستان وبتنزل لتايلر. بيقول لها ما هذا الجمال يا عم جمال. يوجين بيخش عليهم وبيقول لها انت مش هتيجي معايا عند مكان الوحش؟ خلاص فهمت، انت هتروحي الحفله. خلاص انا هروح لوحدي. بتقول له لا ما تروحش لوحدك، استناني نص ساعه وهرجع. وبتسيبه وتمشي. واجزافير بيكون مخنوق في الحفله علشان وينزداي ما جاتش معاه. ومره واحده وينزداي بتخش الحفله. الكل بيبص عليها وكلهم بيكونوا معجبين بيها. مس مارلين بترحب بيهم وينزداي بتعرفهم ببعض. مارلين بتقول لها انا اعرف تايلر كويس قوي. بيقول لها جت عند الكافيتيريا قبل كده. بتقول لهم طيب هروح اجيب مشروب وهاجي. بتروح تجيب مشروب وهي راجعه بيوقفها اجزافير وعينيه بتكون كلها ملامه. ويوجين بيروح عند مكان الوحش، هو بيفضل مراقب اللي بيحصل. وفي الحفله الكل بيرقص، هو وينزداي بترقص بشكل مرعب وبرضه الكل بيكون معجب بيها. واجزافير عينيه ما بتنزلش من عليها. بيقول لي بيانكا ارمي تعويذه عليا من تعويذاتك خلينا ننساها بقى. تقول له بجد هو انت حبيتها للدرجه دي وعلى قفايا انا؟ بتسيبه وتمشي. في الوقت ده الثلاث شباب اللي من عالم الحجاج دول بيجيبوا عربيه، هو بيوصلوها بمواسير المطاف اللي في الحفله وبيشغلوها عليهم. بيغرقوا المكان بالكامل دم وكل اللي في الحفله بيجروا يمين وشمال. هو نزداي بتكون واقفه مكانها. وسط اللعبكه دي بتخبط في شخص فبتشوف رؤيه ليوجين بيكون في الغابه والوحش هيهجم عليه. مارلين بتقول لها في ايه؟ بتقول لها يوجين في خطر. هو فعلا يوجين بيكون في خطر والوحش بيدور عليه. في الوقت ده ونزداي بتروح له جاري وبتكون خلاص هتوصل له، ولكن الوحش بيهجم عليه وبيقطعه ويهرب. ونزداي بتوصل له ومارلين بتقول لها لسه عايش؟ بيكون لسه عايش وبياخدوها على المستشفى. تاني يوم بيكون حضور اهالي الطلبه ونزداي اهلها كمان بيحضروا في المدرسه بيسلموا عليها. ومامتها بتقول لها طمنيني عليكي. بتقول لها كنت فاكره ان سنج بيطمنكم عليا. ابوها بيقول لها انت عرفت ان احنا سيبناه هنا؟ طب وكسرت صوابعه ولا لسه؟ بتقول له لا لان ولاء وبقى ليا مش ليكم. بيطلعوا على المديره وبيقولوا لها اخبار بنتنا ايه؟ بتقول لهم روحوا اتكلموا مع الدكتوره النفسيه. بيروحوا للدكتوره والظابط بيكون في الكافيتيريا. هو بمجرد ما بيشوف ابو وينزداي الغضب بيملى عينيه. هو بيقول لتايلر ابن الهرمه ده ماشي ولا كانه عامل اي حاجه، مجرم زي ده كان المفروض يتعاقب. المهم اهل وينزداي بيطلعوا للدكتوره وينزداي بتقول لهم قبل ما نتكلم في حاجه عايز اتكلم فيها، عايز اعرف ايه اللي حصل، عايز اعرف ليه والدي قتل غارة غيتس. مامتها بتقول لها مفيش اي اثباتات ضد ابوكي راجل بريء. بتقول لها مأمور المنطقه مش مقتنع بالكلام ده وحالف يحبسه. بتقول لها بلاش كلام في الموضوع ده ويلا بينا من هنا. بتقول لها زي ما تحبي. بينزلوا تحت. بتقول لها اسمعي يا بنتي القصه مش زي ما انت فاهمه، ابوكي بريء ما قتلش حد. بتقول لها اسمع القصه من البدايه للنهايه واقرر. في الوقت ده الشرطه بيلاقوا دكتور المشرحه مقتول في المشرحه ومساعده المأمور بتقول له الدكتور اللي انتحر بسلاحه. بيقول لها ازاي انا كنت معاه من اسبوع وكان بيظبط كمان رحله مع اسرته. طيب الكاميرات ما صورتش حاجه؟ بتقول له للاسف الكاميرا حد حط عليها الماده دي ما صورتش اللي حصل. الدكتور كاتب الجواب ده قبل ما يموت وبتقول انه حاسس بالذنب بسبب تزوير في قضيه. بيقول لها قضيه مين؟ بتقول له قضيه غارة غيتس. فبيفتح ملف قضيه غارة غيتس من جديد وبيروح يقبض على ابو وينزداي. وينزداي بتروح لابوها في السجن وبتقول له احكي لي اللي حصل بالظبط خليني اقدر اساعدك. مين هو غارة غيتس؟ بيقول لها انا وامك كنا مرتبطين والشخص ده كمان كان بيحب امك، ولكن حبه لامك وصله لحاله جنون، كان بيروح وراها في كل مكان. بتقول له ليه ما بلغتوش الشرطه؟ بيقول لها اكيد عملنا كده، ولكن ابوه كان راجل واصل قوي وما كانش بيحب المنبوذين واتجنن لما عرف ان ابنه الوحيد بيحب منبوذه، ولكن ما كانش عارف يمنعه. وفي يوم كنت بقول كلمتين لامك مالكيش دعوه بيهم وغارة دخل المدرسه وشافنا انا وامك في الوضعيه دي، ساعتها اتجنن اكتر ومسك السيف وكان عايز يقتلني. انا بقى خدتها جري منه ولكن زنقني في مكان ما كانش فيه مخرج فاضطريت ادافع عن نفسي. صحيح الواد كان غشيم وكسر عظمي ولكن غضبه كان عميق، جه جري عليا قمت غرست السيف في بطنه وهو واقع لتحت قدام ويمز. وهو ده يا بنت كل اللي حصل. بتقول له ما تقلقش لو كان كلامك صحيح هتخرج من هنا في اسرع وقت. بتروح للظابط وبتقول له ابويا ما قتلش غارة. بيقول لها عندك حق ابوك دمر العيله بالكامل. بتقول له ازاي يعني؟ بيقول لها بعد ما غارة مات مامته من شده حزنها انتحرت وابوه فضل يشرب لحد ما مات، حتى اخته الصغيره ما لقيتش حد يربيها فسافرت وغرقت في البحر. ابوك مجرم لازم يتعاقب. بتسيبه وتمشي وبتروح
بتروح لمامتها في مكتبه نايت شايد السريه، تقول لها حبيبتي انت دخلتي هنا ازاي؟ هو انت انضميتي للمجموعه؟ بتقول لها لا رفضت انضم ليهم. بتقول لها لاني انا كنت هنا في يوم من الايام. اسمعي يا بنتي، المكان هنا مش منافسه، كلنا هنا علشان نحمي سلالتنا، ودي عاداتنا من اجدادنا من ايام. بتقول لها من ايام جودي صح؟ بتقول لها بالظبط كده، هي اللي قتلت جوزيف اللي كان عايز يخلص على سلالتنا. تقول لها طيب انا عايز اسمع الحقيقه، الظاهر اني مش ابويا اللي قتل غارت. بتقول لها لا ابوكي بريء، اللي حصل ساعتها غارت نزل ضرب في ابوكي، وللاسف ابوكي كان زي البطايه البلدي ما عرفش يعمل معاه اي حاجه، وغارت ساعتها كانت عينيه كلها شر، ومن شده غضبه كان في ماده نازله من بقه، كان خلاص هيقتل ابوكي، ولكن انا اللي غرست السيف في بطنه. ابوكي خد من ايدي السيف وظهر به قدام ويمز. بتقول لها استني انت بتقولي ان كان في ماده نازله من بقه وعينيه كانت حمراء صح؟ تقول لها بالظبط كده. بتقول لها ده مش من شده غضبه، ده كان تسمم، بالمنطق كده طعنه بسيطه زي دي مستحيل تقتله، ولكن عشان نثبت انه مات بسبب السم مفيش قدامنا غير حل واحد، والحل ده بتروح تحفر في قبره، بتفتح الصندوق وبتاخد صابع من صوابعه، بيروح السجن لابوها، وطبعا بيفضل يتمحن مع مامتها زي كل مره، فبتاخد من مامتها الصابع، وبمجرد ما بتلمس الصابع بتشوف رؤيه باللي حصل. اللي حصل ساعتها ابو غارت ادى ازازه سم لغارت وقال له روح اقتل المنبوذين كلهم بالسم ده. غارت لما دخل المدرسه علشان يقتل المنبوذين طبعا شاف البنت اللي بيحبها مع شخص تاني اللي هو ابو وينزداي، وهم بيتخانقوا ازازه السم اتكسرت في جيبه. وينزداي بتخلص الرؤيه، هو مامتها بتقول لها شفت ايه؟ بتقول لها غارت ما كانش جاي يقتل بابا وبس، كان جاي يقتل بالسم ده كل الطلبه. بياخدوا الصابع وبيروحوا لعمده عالم الحجاج، بتقول له غارت ما ماتش بسبب الطعنه، مات بسبب التسمم. وينزداي بتقول له انت عارف كويس ان ده حصل، وساعتها سكت وما اتكلمتش قدام الضابط. بيقول لها ما كانش عندي حل تاني، لو قلت الحقيقه ساعتها كانت هتقوم حرب بين عالم الحجاج ونيفر مور. مامتها بتقول له انت قصدك خفت على سمعتها. بيقول لهم ايه المطلوب؟ بتقول له تسقط كل التهم عن جوزي. وينزداي بتقول له اتخرجوا حالا، وفعلا بيستنوه قدام القسم، ومامتها بتقول لها احنا كنا فريق ممتاز، هو انت من امتى بتجيلك الرؤيه؟ بتقول لها من حوالي 6 شهور. بتقول لها انا اسفه لاني مش قريبه منك، بس لو احتجتيني في اي وقت هتلاقيني جنبك. بتقول لها انا بشوف حاجات بتحصل من الماضي والمستقبل وما بكونش قادره اتحكم في القدره دي. بتقول لها خدي بالك يا بنتي، ممكن الضربه تجيلك من اي مكان، ولكن في كل مره هيجي شخص من اجدادنا يعرفك ايه اللي ممكن يحصل. تقول لها بالظبط هو ده اللي بيحصل، غودي بتظهر لي كتير. بتقول لها خلي بالك، غودي كانت ساحره قويه جدا، ولكن الانتقام عماها وما عرفتش حتى تنقذ روحها، خلي بالك وما تكرريش غلطاتها. في الوقت ده ابوها بيخرج من السجن والمأمور بيعتذر له. بالليل بتودع اهلها، ومامتها قبل ما تمشي بتقول لها خلي الالبوم ده معاكي، فيه كل صوري وذكرياتي في المدرسه. بتسيبها وتمشي، بتفتح الالبوم وبتشوف الصور اللي فيه، بتنصدم وبتروح جري على المديره ويمز، بتقول لها دلوقتي اتاكدت اني شفت روان قدام عيوني مات، وتاني يوم لما مشي من المدرسه ما كانش هو، كنتي انتي، لان في المسرحيه دي انت ما قلدتيش امي وبس، انت بقيتي هي بالظبط، وهي دي قدرتك، بتقدري تتحولي لاي شخص. بتقول لها كلامك مقنع. بتقول لها والمأمور برضه لما هيعرف هيقتنع اكتر. بتقول لها وانت طبعا مش هتقولي لحد. بصي بقى، انا عملت كل ده علشان احافظ على سمعه المدرسه وطلابها، والا كلنا كنا هنلبس الوحش ونروح في داهيه. بتقول لها وانت كده بتحافظي على المدرسه وطلابها؟ ليه ما حافظتيش على روان لما قتلوا الوحش؟ وليه ما حافظتيش على يوجين وغيرهم كتير؟ انت مش خايفه على حد، انت خايفه على سمعتك انت. ومره واحده بيسمعوا صوت بره، بيخرجوا هما الاثنين جري، بيلاقوا كلمه مكتوبه في المدرسه بالنار، مكتوب هتمطر عليكم نار. وينزداي بتروح اوضتها بتلاقي جواب مكتوب فيه ان كنت عايزه اجابه قابليني عند سرداب جوزيف في نص الليل. وفعلا في نص الليل بتروح هناك وبتاخد معاها اينت بتخاف تخش معاها، وهي بتخش لوحدها، وبتقول انا جيت لك هنا اهو، خليك قد كلامك وواجهني. ومره واحده زمايلها بيطلعوا وبيكونوا عاملين لها مفاجاه بمناسبه عيد ميلادها، واللي بيكون معرفهم التاريخ سينج. بتفرح قوي، ولكن عينيها بتيجي على الحيطه دي، بتلاقي مكتوب عليها نفس الجمله بس باللاتينيه، هتمطر عليكم نار. بتلمس الجدران، بمجرد ما بتلمس الجدران بتشوف رؤيه بيكون فيها غودي. بتقول لها مفيش وقت قدامنا، جوزيف هيهجم ومش هتقدري توقفيه، علشان توقفي الهجوم ده لازم توصلي البيت ده. بتفوق من الرؤيه، وتاني يوم بتروح تطمن على يوجين. بتخش عليهم الدكتوره بالورد ده، وينزداي بتكون هتسيبها وتمشي، تقول لها بقول لك ايه، مين اللي اسمها غودي دي؟ بتقول لها قربت من بعيد، بتسيبها وتمشي. بتروح لتايلر وبتقول له تعرف توصلني المكان ده؟ بيقول لها ايه المكان ده اصلا؟ بتقول له ما تشغلش دماغك. بتروح لاكزافير وبتقول له انا محتاجه مساعدتك وبلاش تشمت فيا. بيقول لها لا مش هشمت، عايزه ايه؟ بتدي له الرسمه، بيقول لها فاشله مش عارفه ترسميه، قصدك القصر ده صح؟ بتقول له بالظبط كده، هو انت رسمته امتى؟ بيقول لها بعد ما حلمت بيها على طول، وده قصر غارت غيتس. سينج بينزل الغطا من على اللوحه دي، بتلاقي اكزافير راسمها وهي بتعزف. بيقول لها بصي انا حاولت كتير انساكي ولكن ما عرفتش، ومن غير ما احس لقيت نفسي راسم لك الرسمه دي. بتسيبه وتمشي، وبعدها بتروح على قصر غارت غيتس اللي ابوها كان متهم بقتله. بتلاقي قفل البوابه الكبيره مكسور، فبتخش جوه، ولكن قبل ما تخش القصر بتحس ان في حد جوه، بيكون عمده عالم الحجاج، وبتسمعه وهو بيكلم الضابط، وبيقول له انا عرفت مين
ورا كل اللي بيحصل. قابلني حالا مش هينفع الكلام في التليفون. بتخلي سينج زاوله وبتروح تستخبى في شنطه عربيته، وفعلا بيروح الكافيتيريا للمأمور، ولكن وهو بيعدي الطريق العربيه الزرقاء دي بتخبطه تعمد وبتجري. وينزداي بتنزل من العربيه مصدومه، والاسعاف بتاخد العمده على المستشفى. الظابط بيقول لها كنت رايحه تعملي ايه في القصر؟ بتقول له نفس اللي كان رايح يعمله العمده، حبيت اعرف هو عارف ايه فركبت معاه في العربيه. المديره بتقول لها كفايه كده، من هنا ورايح مفيش خروج بره المدرسه. بتسيبها وتمشي، وطبعا مش هتسمع كلامها. بتتصل بتايلر وبتقول له قابلني ضروري النهارده. بتقفل معاه، وبالليل بتاخد انيد معاها، وبتخلي تايلر يوديهم القصر بعربيته. بيوصلوا القصر، وتايلر بيقول لها انت مجنونه، ازاي هندخل قصر مهجور زي ده في الوقت ده؟ بتقول لهم انا هخش، وانتوا لو خايفين ارجعوا. في الوقت ده اكزافير بيروح لها الاوضه، وسينج بيقول له مش موجوده. المهم وينزداي وزمايلها بيخشوا القصر، وينزداي بتقول لهم دي نفس العربيه اللي خبطت العمده وجريت. بيخشوا مكتبه القصر، بتلاقي صوره لغارت ومامته وباباه واخته الصغيره لوريل. بتسيبهم وبتدوس على الزرار ده، الباب بيفتح وبيدخلها على مكان سري بيكون فيه صوره لجوزيف، ونفس الكلمه مكتوبه على الجدران هتمطر نار عليكم. بتلمس الشمعه بتلاقيها لسه دافيه. بتقول لهم الشمعه دي مطفيه من شويه. بتقول لتايلر دور في باقي الدور، وانا وانيد هنطلع فوق. بيطلعوا فوق، بيلاقوا القصر بالكامل متهالك، الا الاوضه دي مترتبه ونظيفه. وينزداي بتركز مع الورد ده ولعبت لوريل. هند بتقول لها هي لسه عايشه؟ بتقول لها مستحيل، دي ماتت من 25 سنه فاتوا. تايلر بيقول لهم اهربوا يا بنات، الوحش جه هنا. بياخدوها جري لتحت، ولكن وهم نازلين بيلاقوا الوحش طالع. بياخدوها جري منه، وبيخشوا في العلبه دي. بتنزل بيهم تحت في المخزن، بيلاقوا المخزن عباره عن مشرحه. وينزداي بتنصدم اما بتلاقي اعضاء الجثث اللي بتختفي موجوده هنا. الوحش بيحضر، ولكن بيهربوا قبل ما يحصلهم. بيخرجوا بره وبيروحوا جري على تايلر، بيلاقوا الوحش معوره، ومره واحده بيحضر اكزافير. وينزداي بتقول له انت جيت ازاي هنا؟ بيقول لها مش وقته، ايه اللي حصل؟ محدش بيرد عليه، وبياخدوا تايلر على بيته. ابوه بمجرد ما بيشوفه بيتجنن. هو بيقول له وينزداي كل ده بسببك. بتقول له قبل ما تكمل لازم تيجي معايا فورا. بتاخدوا القصر علشان توريه كل اللي شافوه، ولكن بيلاقوا كل حاجه اختفت. بترجع المدرسه وبتكون في منتهى الاحباط. المديره بتقول لها ما سمعتيش الكلام، وبرضه خرجتي وعرضت نفسك وزميلتك للخطر. من بكره الصبح مش عايزه اشوف وشك تاني هنا في المدرسه. بتقول لها صدقيني لو انا مشيت من هنا الكل هيندم. بصي على الصوره دي، روان ادهاني قبل ما يموت، وكان عايز يقتلني فاكرني هدمر المدرسه واقتل زمايلي، ولكن على ما اعتقد انا اللي هنقذهم. ارجوك اديني فرصه تانيه. بتقول لها اي مخالفه تاني مش هرحمك، او بتسيبها وتمشي. وينزداي بتطلع الاوضه، وانيت بتكون متضايقه منها، وبتلم هدومها وبتسيب الاوضه وتمشي. وينزداي بتحس بالوحده لاول مره، ولكن بتفتكر لعبه لوريل، وهي بتقلب فيها بيقع منها صور كتير ليها. بتقول مين اللي مراقبني ومصورني الصور دي؟ مش مهم، مش هوقف، لاني انا والبيت ده والعيله دي وجوزيف والوحش كلنا مرتبطين ببعض، لازم اعرف ايه اللي بيحصل. في الوقت ده شخص بيروح للعمده المستشفى، وبيفصل عنه انبوبه الاكسجين، وبيتسبب في موته. بعد موت العمده الكل بيكون في منتهى الحزن، وينزداي بتكون واقفه وشايفه دموع كل واحد فيهم. بتقول يا ترى مين فيهم الوحش؟ قريب جدا هعرف كل حاجه. في الوقت ده بتاخد بالها ان في حد مراقبها، بتاخدها جري وراه، بترفع عليه السيف، ولكن بيمسكه بكهربها. بتقول له عم فيستر. بيقول لها وحشتيني يا بنت الهرمه، ايه اللي حاصل معاكي كل ده؟ وحش وجريمه وفوضى، هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ بتحكي له كل اللي حصل، وبتاخده على بيت يوجين. هو بتقول له انا عارفه انك حرامي واكيد الشرطه بتدور عليه، استخبى هنا لحد ما تشوف لك حته تويه. بتوريه صور الوحش، بيقول لها ده وحش هايد. بتقول له انت تعرفه؟ بيقول لها اكيد، ولكن ما اعرفش عنه كتير، في مذكرات في مكتبه نايت شايت في خزنه، لو وصلت للمذكرات دي هتعرفك حاجات كتير عن هايد. بتقول له بالليل هنروح المكتبه، وفعلا بتروح المكتبه، وبتنزل تحت بتلاقي اكزافير. بيقول لها ايه اللي جايبك هنا في نص الليل؟ بتقول له جاي اخد حاجه وهمشي. بيقول لها لو عن الوحش مفيش اي حاجه تخصه هنا. تقول له مالكش فيه. بيقول لها انت عارفه ايه مشكلتك؟ بتقول له مش عايز اعرف. بيقول لها انك مش عارفه مين عدوك ومين حبيبك، من يوم ما جيتي هنا وانا واقف جنبك وبساعدك، وانت بتعامليني على اني عدوك. بتقول له اكيد عدو، لما ظهر الوحش قتل روان ومشي، جيت من نفس الطريق اللي مشي منه الوحش وقلت ما شفتش حاجه. جنونك بالوحش ورسماتك الكتير ليه رغم انك ما شفتوش قبل كده، وحجتك بتحلم بيه، حتى سكنه انت رسمته. ولما يوجين اكتشف انك انت الوحش هجمت عليه وكنت عايز تقتله، ولما الوحش هجم علينا في القصر وعور تايلر، بعد ما الوحش اختفى انت برضه ظهر رغم انك ما كنتش تعرف ان احنا في القصر. بيقول له بما اني انا الوحش ليه سايبك عايشه وانت عايزه تكشفيني؟ بتسكت شويه وبتقول له جايز انك معجب بيا علشان كده مش عايز تقتلني. بيسيبها ويمشي، وفيستر بيروح لها. بتقول له فين الخزنه هنا؟ بيقول لها هي دي. سينج بذكائه بيخش يفتح الخزنه، وفعلا بتلاقي المذكرات موجوده فيها. بتاخدهم على اوضتها، وبتدور لحد ما بتلاقي صفحه وحش هايد. بتبدا تقرا فيهم، واللي مكتوب وحوش الهايد بطبيعتهم بيحبوا الفن، ولكن عندهم هوس بالدم والانتقام، والشخص المتحول
الراجل ده ما بيتحولش الوحش الا لما شخص تاني يتسبب في تحويله، يفكروا بحاجه حصلت تغضبه او يحوله بماده او ياثر عليه بالكلام، وبكده الوحش هيبقى تحت سيطرته وينفذ له كل اوامره. وينزداي بتنصدم، هو بتقول يعني كده انا مش بدور على الوحش بس، انا بدور على الوحش والشخص اللي بيصحي الوحش. في الوقت ده بتخش عليها مارلين، هو بتقول لها انا عرفت ان في مشكله بينك وبين اينات، انا سمعت منها وحابه اسمع منك وربنا يقدرني على فعل الخير. تقول لها مش هي مشيت، خليها براحتها بقى، انا مبسوطه جدا لوحدي. بتقول لها انا حاسه بيكي كويس، جايز بتحبي الوحده ولكن برضه بتحبي يكون في ناس حواليكي، انت حاسه بالوحده من بعد اينات. بتقول لها انا مش عايزه حد معايا وهفضل هنا لوحدي. بتسيبها وتمشي. وتاني يوم اكزافير بيكلم حد في التليفون، هو بيقول له انا محتاج لك قوي، لازم اتكلم معاك النهارده. بيلف الناحيه التانيه بيلاقي وينزداي في وشه. بتقول له كنت بتكلم مين؟ بيقول لها وانت مالك؟ هو بيسيبها وبيخش جوه. بتفضل مستنياها هي وفيستر، هو بيكونوا حاطين له شريحه تتبع في العجله، بيفضلوا ماشيين وراه. والشخص اللي بيروح يقابله الدكتوره كيمبو. بتقول له في ايه؟ بيقول لها شفتك بتموتي في حلم. بتاخده معاها في العربيه وبتمشي. وينزداي بتروح لتايلر وبتقلب في رسمات الوحش قدامه. بيقول لها هو ده الوحش؟ بتقول له ايوه هو ده. هو انت مش ابوك قال لك ما تقربش مني تاني؟ بيقول لها ما هو مش موجود. ومره واحده ابوه بيخش عليهم. فيستر بيختفي من قدامهم وابوه بيقول له علق صوره الحرامي اللي اسمه فيستر ده هنا، ولو اي حد فيكم شافه يبلغني فورا. هو بيسيبهم ويمشي. بيقول لها هو انت عيلتك كلها كده رد سجون؟ بتقول له عمي بقى اعمل ايه؟ بيقول لها طيب انا هستناك النهارده عند الكهف، اول موعد رومانسي لينا. وفعلا بتروح له بالليل عند الكهف، او بيكون مهيئ الجو، بيكون مجهز لها فيلم رومانسي. بتقول له يا عم القرف ده، شغل لنا فيلم رعب خلينا نستمتع. بيسمعوا هما الاثنين فيلم رعب سوا. في الوقت ده ابوه بيكون لقى موتوسيكل عمها في الغابه، وتايلر بيكون خلاص هي هو ها، ولكن ابوه بيكبس عليه، ده انت هتموت النهارده. ولكن بيقول له انا اسف لاني دخلت عليكم، لا محترم يا حاج زي ابنك. المهم بيقول له الحرامي اللي اسمه فيستر لقيت موتوسيكله بره. وينزداي بتسيبهم وتمشي، وبمجرد ما بيخش اوضتها بتلاقي المكان مقلوب، وكمان سينج بيكون مضروب بسكينه. بتاخده جري لعمها فيستر، هو بتقول له الحقني بسرعه. بيصحى من النوم مخضوض، هو بيحاول يسعف سينج ولكن ما بيعرفش. وينزداي بتكون في منتهى الحزن عليه، ولتاني مره دموعها تنزل على حاجه. بيقول لها للاسف مفيش امل. بتقول له ازاي؟ سينج انت اكيد سامعني، انت لو مت انا هقتلك. والله بجد صديقي بتقول له كده. المهم فيستر بيحاول مره واثنين والتالتة، وين يا صديقي وين؟ سينج بياخد التالتة، هو الحمد لله بيفوق. بتقول له مين عمل فيك كده؟ بيقول لها ما اعرفش، اللي ضربني من ظهر. بتقول له اقسم لك اللي عمل فيك كده لا تدفعه الثمن غالي، حسابه هيكون عصير قصب معايا، هو وعد مني هشربك منه. هو بتقول لفيستر لازم تمشي من هنا، الظابط قريب جدا هيقفشها. بيقول لها خلصانه، بكره الصبح همشي. بتودعه او بتسيبه وتمشي. بتروح تقابل بيانكا واللي معاها بيقول لها احنا جمعنا معلومات عن لوريل، المفروض انها ماتت، ولكن ساعتها ما لقيوش اي اثر لجثتها، وفي الحقيقه لوريل لسه عايشه ما ماتتش. بتقول لهم وطبعا رجعت تاني باسم مختلف، هو مزروعه وسطنا علشان تنتقم لعيلتها، قتلت دكتور المشرحه وكانت عايزه تسجن بابا، وخطتها تقتل باقي الطلبه وتدمر المدرسه بالكامل. بيانكا بتقول لها طب وبالنسبه للوحش؟ بتقول لها الوحش هي مسيطره عليه، هو بينفذ كل اللي بتطلبه منه علشان تطبق خطتها. بيقول لها يا ترى مين هي لوريل؟ بتسيبهم وتمشي. هو بتروح للدكتوره، بتقول لها وينزداي اللي جابك هنا؟ مفيش موعد بينا. بتقول لها جبت لك حاجه بتحبيها، وبتديها اللعبه بتاعت لوريل. هو بتقول لها انا اتاكدت انك لوريل ورجعتي تاني علشان تاخدي بطار عيلتك، ما تستغربيش، مين غيرك يا دكتوره يقدر يخش المستشفى في نص الليل ويقتل العمده اللي خبطته بالعربيه علشان شافك في القصر بتاعكم؟ ولا اكزافير اللي انت بتقابليه في العربيه وبتاخديه الكهف تحوليه لوحش هايدا علشان ينفذ لك طلباتك؟ بتقول لها انت مجنونه، اطلعي بره مكاني حالا. بتسيبها وتمشي، والدكتوره بتتصل بالمديره ويمز، وبتقول لها وينزداي جت هنا بتقول كلام مجنون ما فهمتش منها اي حاجه. هو مره واحده بتسمع صوت في الاوضه، بتروح علشان تشوف مين اللي بيخبط، بتفتح الباب، هو مره واحده الوحش بيهجم عليها بيقتلها. هو وينزداي بتروح لاكزافير، هو بيقول لها ايه السكينه دي؟ بتقول له دي السكينه اللي ضربت بيها سينج. بيقول لها تصدقي ان انت بتفكريني بابويا؟ بص يا بنتي انا ما دخلتش اوضتك، تصدقي ما تصدقيش ما يهمنيش. بتروح ناحيه اللوحه دي بتلاقيه راسم رسمه للدكتوره، بتقول له الظاهر انك شفت كل اللي حصل لها وصوري كلها عندك، ودي سلسله الدكتوره. بيقول لها الحاجات دي انا ما اعرفش جت هنا ازاي، حد حط لي الحاجات دي هنا. ولكن مره واحده الظابط بيخش يقبض عليه. وينزداي بترتاح لانها خلصت من الوحش. واما بترجع الاوضه بتلاقي اند رجعت تاني. بتقول لها ايه جابك هنا؟ تقول لها ما عرفتش ابعد عنك اكتر من كده. تقول لها انت وحشتيني يا بنت انتي. تقول لها وانت اكتر، وانا هعيط يا صديقي. اند بتقول لها انا كنت عارفه انك معجبه باكزافير، ما تزعليش عليه. تقول لها انا عمري ما ازعل على مجرم كذاب زي اكزافير. بتروح لتايلر بتقول له ايه الاخبار؟ بيقول لها تمام. بتقرب منه علشان تاخد اول قبله في حياتها، ولكن بمجرد ما بتلمس شفايفه بتشوف رؤيه فيها اللي حصل للدكتوره، واللي حصل ان الوحش هجم عليها شرحها، وبعد ما قتلها رجع لطبيعته وبيكون الوحش هو تايلر. وينزداي بتفوق من الرؤيه وهي في منتهى الصدمه. بيقول لها ايه اللي حصل؟ بتسيبه وبتخرج جري لبره. تاني يوم بتطلب تقابله في الغابه، وفعلا بيروح لها. بيقول لها انت ليه طلبتي تقابليني هنا تحديدا؟ محضره لي مفاجاه ولا ايه؟ بتقول له اكيد، امبارح اما بوستني شفت كل اللي حصل، شفتك وانت بتقتل الدكتوره. بيقول لها هو انت فاكره ان انا الوحش؟ بتقول له خلاص انا اتاكدت،
سكت. حذرني كتير منك اكزافير ولكن انا ما سمعتش كلامه. برافو عليك، عرفت تلبسها له وتحط حاجه الدكتوره عنده. يوم حفله الرقص سمعت يوجين وهو بيقول لي انه رايح عند الكهف للوحش، رحت وراه وهجمت عليه، وحركه ذكيه منك لما عورت نفسك في القصر علشان تبعد اي شك فيه. بيقول لها وبما انك متاكده اني انا الوحش ليه واقفه معايا في الغابه لوحدك؟ بتقول له مين قالك اني لوحدي؟ طلعوا يا رجاله. بيكون معاها باقي زمايلها. بيانكا بترمي عليه تعويذه بتنيمه، بيسلسلوه في الكرسي ده وهو بتقول له انا عرفت ان امك منبوذه وكانت واحده منا وكانت زيك وحشه هايد، ابوك كان بيخاف منها وانت ورثت قدراتها وطلعت وحشه هايد كمان. انت لازم تحكي له كل حاجه دلوقتي. ليه قلبت على لوريل وقتلتها؟ بيقول لها قتلت مين؟ انا ما اعرفش اي حاجه. ولكن بتبدا تكهرب فيه. زمايلها بيقولوا لها احنا مش متاكدين ان هو الوحش ولا لا، اللي انت بتعمليه ده غلط. ما بتسمعش لحد فيهم فبيسيبوها ويمشوا. بيحكوا للمديره كل اللي حصل والمديره بتتصل بالظابط. الظابط بياخد قوه وبيروح على هناك. ونزداي بتكون خلاص هتقتله ولكن المأمور بيخش عليها وبيثبتها بالسلاح. هو بيقول لها ابعدي عن ابني يا مجرمه. بياخدهم على القسم والمديره بتروح هناك علشان تاخد وينزداي بتقول للظابط انت عارف كويس ان ابنك وحش هايد. بيقول لها بنت انت خفي تخاريف. بتقول له صدقني هيقلب عليك ويقتلها. المديره بتقول لها ولا كلمه تاني، يلا اطلعي قدامي. وهي خارجه تايلر بيقول لها استني. بصي في البدايه انا ما كنتش بفتكر اي حاجه ولكن مع الوقت وكتر الضحايا بدات افتكر واسمع صوت صراخهم، ضعفهم قدامي، احساس لذيذ، احساس في منتهى الروعه. في النهايه انا ادمنت الشعور ده. انت ما عندكيش فكره عن اللي هيحصل في المنبوذين. هو بيسيبها ويمشي. بتروح تحكي للمديره كل حاجه وما بتصدقهاش. هو بتقول لها انت مالكيش مكان تاني هنا، انت مطروده من المدرسه. هو مش عايزه اي نقاش في الموضوع. وينزداي بتروح تعتذر لاكزافير. بيقول لها جايه بعد ايه؟ مش عايز ولا كلمه منك، انت سم، كل اللي بيقرب منك بتقتليه. امشي من هنا مش عايز اشوف وشك تاني. بتسيبه وبتروح تجهز شنطتها. هو بتودع انيد اللي بتكون في منتهى الحزن عليها. بتودع باقي زمايلها ومره واحده بتيجي عليها جري مارلين. هو بتقول لها خد الورد ده وخلي بالك من نفسك. بتروح ليوجين المستشفى اللي بيكون اخيرا فاق من الغيبوبه. هو بتقول له انا اسفه ما كنتش المفروض اسيبك تروح لوحدك. بيقول لها اللي حصل في اليوم ده انا شفت شخص عند الكهف. بتقول له الوحش؟ بيقول لها لا ما كانش الوحش. بتقول له الدكتوره كيم بوت؟ بيقول لها على ما اعتقد لا، دي كانت واحده لابسه جزمه عسلي وكانت لابسه هدوم لونها اسود. ونزداي بتنصدم لانها بتعرف مين هي لوريل الحقيقيه. بتروح للمدرسه مارلين. هو بمجرد ما بتشوفها بتقول لها انت لسه هنا حبيبتي؟ بتقول لها كفايه تمثيل يا لوريل، كل خططك اتكشفت. ليه عايزه تنتقمي من المدرسه وتدمريها؟ مارلين بتخبي الحقنه اللي في ايديها وبتقول لها انت مجنونه لازم تتعالجي نفسيا. بتقول لها لا مش مجنونه، تايلر قال لي كل حاجه عن خطتكم. ومره واحده تايلر بيخش عليهم. في البدايه انت استغليتي تايلر وفضلت تلعبي بمشاعره واستغلتي نقطه ضعفه اللي هي امه. كنت بتاخديه في الكهف وبتدي له جرعه لحد ما سيطرت عليه بالكامل. بتقول لها عندك حق وجات نهايتك يا وينزداي. بتقول له تايلر خلص عليها فورا. بتقول لها تايلر خلاص ما بقاش في صفك. بتروح له وبتقول له انت ناسي اللي قلته لك؟ المنبوذين هم السبب في انك انت وامك تكونوا وحشه هايد، لازم تاخد حقك منهم. بتقول لها وبما انه طاروا مع المنبوذين ليه بتخليه يقتل الناس العاديين؟ بتقول لها حبيبتي لكل حرب ضحايا، انا اللي بعت تايلر يرجعك من محطه القطر. بتقول لها انا ما رحتش محطه القطر اصلا ودلوقتي صدقتيني يا ويمز وده ما بيكونش تايلر يا صديقي، بتكون المديره ويمز ومتحوله لشخصيه تايلر. لوريل بتنصدم وبتقول لهم محدش هيقدر يوقفني. بتخرج حقنه السم اللي معاها وبتخبطها في رقبه ويمز. وينزداي بتجري عليها ولكن بتكون خلاص ماتت. لوريل بتخبطها بالكوريك على دماغها فبيغمن عليها. سينج بيشوف كل حاجه. هو بيروح جري لإنيد بيقول لها اللي حصل فبتروح معاه. وينزداي بتفوق بتلاقي السلاسل في ايديها. هو بيكون تايلر قدامها. لوريل بتقول له اخرج امن المكان بره. وينزداي بتقول له اسمع كلام ستك يا حيوان. بيسيبها ويخرج. لوريل بتقول لها كنت هتنجحي في اللي بتعمليه بس بابا كان دايما بيقول لي لو كنت عايزه تكسبي منبوذ لازم تحاربيه بدماغك، اصل احنا في الاصل من احفاد جوزيف. بتقول لها عارفاه مجرم زيك. بتقول لها مجرم علشان كان عايز يخلص منك ومن سلالتك وكان فعلا هيخلص منكم كلكم ولكن غودي ادمرز قتلته قبل ما ينجز المهمه. ولكن ما تقلقيش انا عملت كل ده علشان ارجعه تاني ويخلص عليك وعلى كل سلالتك. بتقول لها انت كنت بتخلي تايلر يجيب لك من كل جثه عضو علشان تحييه تاني؟ بتقول لها بالظبط كده لان هو الوحيد اللي عنده القدره يخلص على كل المنبوذين. بتقول لها مفيش ميت بيرجع من الموت. بتقول لها بالكتاب ده كل شيء ممكن. بتقول لها هو انت اللي سرقتيه من متحف عالم الحجاج؟ بتقول لها اكيد يا حبيبتي والحاجه اللي كانت ناقصاني هي انت. بتقول لها وانا ايه علاقتي بكل ده؟ بتقول لها يا روحي ما هو انت المفتاح. هفهمك انا. زمان غودي حبست جوزيف في الصندوق ده وقفلت الصندوق بقفل دم والصندوق ده مش هيتفتح الا بدمك انت. وينزداي بتنصدم لان فعلا غودي كانت قايله لها ان هي المفتاح. وبنت الهرمالوريد بتعورها وبتحط ايديها على الصندوق. بتفتح الكتاب وبتقول التعويذه وفعلا بتنجح خطتها وبيخرج جوزيف من الصندوق. لوريل بتقول له انا من سلالتك ورجعتك علشان تكمل مهمتك وتخلص على كل المنبوذين. بيقول لها اوعدك اني هخلص عليهم في اسرع وقت. وينزداي بتفك السلاسل من ايديها وبتقول له وانا موجود
موجوده ما افتكرش، ولكن ابن الهرمه بتكون قوته جباره. هو بيثبتها بالعصا السحريه بتاعته. هو بيقول لها انت تاني، بيغتها بسكينه. هو بيسيبها ويمشي. غودي بتظهر لها. هو بتقول لها مفيش وقت قدامنا، انت الوحيده اللي هتقدري تخلصي على جوزيف. علشان تخلصي منه للابد لازم تطعنيه في قلبه. تقول لها انت مجنونه، انا بموت. بتقول لها السلسله اللي في رقبتك دي تعويذه قويه جدا. بتقول لها امي ادتهاني. بتقول لها تمام، من خلال السلسله دي انا هقدر اخش جوه جسمك واشفيكي لو انت سمحتي لي بده. بتقول لها خش يا اختي ما يضرش. وفعلا بتخش فيها وبتشفي كل جراحها. في الوقت ده انيد وسنج بيدوروا عليها في الغابه. ومره واحده انيد بتبدا تتحول لديب. ما بتكونش مصدقه انها اخيرا بتتحول. هو ازاي وهي في الغابه بيوقفها تايلر، بيتحول عليها وبيكون خلاص هيضربها، ولكن انيد بتهجم عليه. تعالى لي يا ابن الهرمه وحش الوحش. ازاي بتعرفها انها انيد وبتقول لها انا لازم ارجع المدرسه حالا. بتروح على هناك بتلاقي جوزيف بيدمر في المدرسه، والظابط بيسيب اكزافير في العربيه وبيروح على الصوت اللي سمعه في الغابه. في الوقت ده تايلر بيكون مسيطر في المعركه وبيكون خلاص هيقتل انيد، ولكن ابوه بيخبطه بطلقه. بيكون عايز يقتل ابوه، ولكن انيد بتخلص عليه. ابوه بيروح جري عليه وسنج بيروح جري على انيد. ازاي بتقف في وش جوزيف بيقول لها انت ازاي لسه عايشه. اكزافير بيقول لها وسعي وبيضرب عليه سهم، ولكن ابن الهرمه بيرد عليه تاني. ازاي بتستلم السهم على صدرها واكزافير بيقول لها انت كويسه. بتقول له سيبني وروح خرج الطلبه من المدرسه بسرعه. امشي انا كويسه. بيسمع كلامها ازاي بتقوم لجوزيف بتحاول معاه، ولكن ابن الهرمه بيكون صخره ولا بيتاثر. بيثبتها بالرمح وبيكون خلاص هيقتلها. تفتكر انه هيقتلها صديقي؟ لا والله. في اللحظات الاخيره بيانكا بتخبطه بسكينه في ظهره. بيلف يضربها. هو بيلف ازاي تاني فبتخبطه بواحده في قلبه، واخيرا بتخلص منه للابد. ولكن لوريل بتقول لها مش مهم اقتل كل المنبوذين، المهم ان اخلص منك انت بس. ولكن يوجين بيجيب خليه النحل بتاعته هو بيخليهم يلدغوا فيها. في الوقت ده انيد بترجع من الغابه وحبيبها بياخدها بالحضن. بتقول لهم فين وينزداي. كلهم بيبصوا لبعض هو بيكونوا فاكرينها ماتت، ولكن وينزداي بتطلع من جوه المدرسه زي الاسد. كلهم بيجروا عليها وانيد بتاخدها بالحضن. في مشهد مثير للجدل يا صديقي. تاني يوم كل شيء بيكون تمام. وينزداي بتودع زميلها في المدرسه قبل ما تمشي. بتودعهم واحد ورا التاني. هو بتروح لاكزافير بيقول لها وانا في السجن قلت كلام كتير وحش في حقي، يا ريت ما تزعليش مني، ويا ريت كمان تقبلي الهديه الصغيره دي مني. على فكره رقمي محفوظ جوه التليفون. بتقول له انسى ان ارن عليه. بيقول لها عارف بس هستنى رسائل منك. بتسيبه وتمشي بره المدرسه خالص. وهي في الطريق شخص مجهول بيبعت لها صور ليها. هو بيقول لها انا شايفه ومسيري هقتلك يا وينزداي. وتايلر بيكون في عربيه الاسعاف متكتف، ولكن مره واحده بيفوق وبيبدا يتحول. وهنا بينتهي المسلسل. وإياك يا صديقي تطلب الجزء الثاني. لسه المسلسل 2022. لو نزل جزء تاني باذن الله هلخصه على القناه الجديده اللي قريب جدا ان شاء الله هينزل عليها ملخصات جديده بشكل يومي. ها هو والله. روح اشترك هناك لو ما كنتش مشترك فيها. هسيب لك الرابط في اول كومنت. واشترك هنا واعمل لايك للفيديو لو عجبك، وخش خد لفه في القناه هتلاقي فيديوهات كتير هتعجبك. هشوفك الفيديو الجاي يا قمر. سلام.